لاس بالماس إحدى جزر الكناري الواقعة في المحيط الأطلسي قبالة الساحل المغربي، تتمتع بتاريخ طويل ومعقد يمتد لعدة قرون. تعرف الجزيرة اليوم رسمياً باسم لاس بالماس دي غران كاناريا. العصور القديمة. تعود أصول الجزيرة إلى العصور القديمة، حيث كانت مأهولة من قبل السكان الأصليين المعروفين باسم الغوانش. هؤلاء السكان كانوا يعيشون في مجتمعات بدائية تعتمد على الزراعة والصيد. كانوا يعرفون الجزيرة باسم تامات، وقد طوروا ثقافة فريدة من نوعها رغم انعزالهم عن القارات الكبرى. الاستكشاف الأوروبي. في أواخر القرن الخامس عشر بدأ الأوروبيون في اكتشاف واستعمار جزر الكناري. في عام 1478 قام خوان ريخون بقيادة حملة استكشافية إسبانية إلى غران كاناريا، والتي أسفرت عن تأسيس مدينة لاس بالماس في 24 يونيو من نفس العام. كانت هذه الخطوة بداية لتأسيس السيطرة الإسبانية على الجزيرة وبداية لتغيرات جذرية في حياتها الاجتماعية والاقتصادية. الفترة الاستعمارية. خلال القرن السادس عشر أصبحت لاس بالماس نقطة توقف هامة للسفن الإسبانية المتجهة إلى العالم الجديد. أدى هذا إلى ازدهار اقتصادي في المنطقة، حيث تم بناء الموانئ والأسواق. كما شهدت المدينة هجمات من قبل القراصنة، مثل الهجوم الشهير من قبل القبطان الهولندي بيتر فإن دير دوس في عام 1599. العصر الحديث. في القرن التاسع عشر بدأت لاس بالماس في التحول إلى مركز تجاري هام بسبب موقعها الاستراتيجي بين أوروبا وأمريكا. أدى هذا إلى تطوير البنية التحتية وتعزيز الاقتصاد المحلي. في عام 1852 منح النظام الجمركي الحر للجزر، مما ساعد على تعزيز التجارة والاقتصاد. القرن العشرين. خلال القرن العشرين شهدت لاس بالماس تطورات كبيرة في البنية التحتية والسياحة. في الأربعينيات والخمسينيات بدأت حركة سياحية كبيرة نحو الجزر، مما حول لاس بالماس إلى وجهة سياحية رئيسية. كما شهدت المدينة نمواً سكانياً وتطوراً حضارياً كبيراً. الحاضر. اليوم تعد لاس بالماس واحدة من أهم المدن في جزر الكناري. هي مركز اقتصادي وثقافي حيوي، وتستقطب ملايين السياح سنوياً بفضل شواطئها الجميلة ومناخها المعتدل على مدار السنة. تضم المدينة مجموعة متنوعة من الفعاليات الثقافية والفنية، مثل المهرجان الكرنفال السنوي الذي يعد من أشهر الكرنفالات، ويشبه الكرنفال الذي يقام بأكادير بالمغرب. تتميز لاس بالماس أيضاً بتنوعها الثقافي والتاريخي، حيث يمكن للزوار استكشاف المعالم التاريخية مثل الكاتدرائية سانتا أنا ومنطقة فيجية القديمة، بالإضافة إلى التمتع بالحياة الليلية النابضة بالحيوية والمأكولات المحلية للشهية. الخلاصة. تتمتع لاس بالماس بتاريخ غني يمتد لعدة قرون، من العصور القديمة إلى العصر الحديث. بفضل موقعها الاستراتيجي وثقافتها المتنوعة، أصبحت لاس بالماس واحدة من أبرز الوجهات السياحية في العالم، وما زالت تحمل إرثها التاريخي والثقافي بكل فخر واعتزاز. إذا أعجبك هذا الفيديو، فلا تنسى الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب ومشاركته مع عائلتك والأصدقاء. شكراً لكم على دعمكم.